يا مساء الورد، ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة وراحة بال. النهاردة بقى هنعمل ايه؟ هنعمل الكبدة الاسكندراني. زي ما انتوا شايفين كده، الطبق شكله تحفة وكمان طعمه يجنن، بطريقة سهلة وبسيطة ومش هتاخد مننا اي وقت، نص ساعة وهنحضر احلى كبدة. وادي الكبده بتاعتنا جاهزه معانا. طبعا انا غسلتها بالميه وعصرت عليها نص ليمونه. في ناس ما بتحبش ان هي تغسل لا الكبده ولا اللحمه، بس انا بصراحه ما برتاحش الا لما بغسلهم. وبقطعها شرايح رفيعه كده بالطول بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبكون بقى مجهزه شويه توم كده حلوين، وبحط التوم على الكبده. طبعا الكبده الاسكندراني بتموت في التوم، يعني زودي توم زي ما تحبي. وبعد كده هنتبل الكبده بتاعتنا. الكبده الاسكندراني ما بتاخدش توابل كتير، يا دوب بس معلقه كبيره من الكمون، ونص معلقه كبيره كزبره ناشفه، ونحط بقى الملح بتاعنا. بس ناخد بالنا ان احنا ما نزودش الملح، يعني نظبط الملح كده على قد كميه الكبده اللي معانا. ونقلب بقى كويس كده الكبده مع الثوم مع التوابل اللي احنا حطيناها، ونسيبها بقى شويه كده تتبل وتاخد الطعم بتاع الثوم. ونكون بقى مجهزين، يعني نسيبها نص ساعه كده تقريبا. ونكون بقى مجهزين الطاسه بتاعتنا على نار عاليه، نحط شويه من الزيت. وبعد كده اول ما الزيت بتاعي يسخن هنزل بقى على طول بالكبده، ونقلب الكبده بقى زي ما انتوا شايفين كده. طبعا هي في الاول هتنزل شويه ميه، هنستمر في التقليب لحد ما تتشرب كل الميه اللي هتنزل منه. واول بقى الكبده ما تبتدي تتشرب كل الميه، بكون مجهزه شويه فلفل كده حلوين. ده فلفل رومي مقطعاهم جوليان زي ما انتوا شايفين، ويعني فلفل كده حامي، نص قرن فلفل كده عشان ما تبقاش مشطشطه قوي. طبعا لو حابين نخليها مشطشطه اكتر نزود الفلفل الحامي اكتر، بس انا يعني عايزاها تبقى مشطشطه كده خفيف خفيف. ونديها بقى تقليبه كده وتشويحه، وكده تبقى جاهزه معانا احلى كبده اسكندراني. وكده الكبدة بقت جاهزة معانا ومية مية. ومادام عملنا كبدة يبقى لازم نعمل سلطة طحينة. هكون بقى معايا علبة زبادي، أي زبادي يكون موجود عندنا، زبادي بلدي أو الزبادي المبستر. ونحط عليها نص معلقة صغيرة كمون،
وكمان نص معلقة صغيرة شطة ومعلقة كبيرة خل، ونقلب بقى الزبادي مع كل الحاجات دي. نحط بقى الملح، وطبعا الملح ده على حسب الرغبة. ولو حسينا ان هي تقلت معانا نخففها بشوية مية. وبعد كده بقى نحط اي نوع طحينة نكون بنستخدمه. وكده القوام بتاع السلطة بتاعنا بيكون مظبوط. اما لو طلعت خفيفة معانا نحط شوية طحينة تاني، ولو طلعت تقيلة نخففها بشوية مية. وعلى الوش الطبق بتاعنا بقى بتاع التقديم نرش رشة شطة، ورشة كده صغيرة من الكمون، وحبة زيت زيتون كده بقى على الوش بيدي للطحينة طعم يجنن. وكده الكبدة بتاعتنا بتبقى جاهزة، ومعانا احلى سندوتش كبدة. يلا بقى لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، ولو القناة بتعجبكم تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس على الكل علشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة اول ما انزلها.